Synthétique. Déchirure d'un fœtus, immunité d'antictère. J'ai pas compris. خمو في حاجة سهلة. atteinte hépatique. منين جيت غادة ترجت منين جيت l'atteinte hépatique. Sachant que l'atteinte hépatique ما تنجم تعطي un ictère que lorsqu'il y a معناتها une atteinte نتاع le parenchyme hépatique كبيرة برشا معناها. لازم تعمل يكون كونفيزيا عالي. ايه بالرئيس مش نفس الجروب سانغان. معليش راهو كيف نحكيو على الإكتير نحكيو على لي ميكوز اوكولير نتاع الجمون. hémorragie فيتو-maternelle. لا خمو في حاجة سهلة. لا جيمون عاملة انوركسي كيف جات عندها 2 جور ما تاكلش. راني قربت لكم شوية. Hypersécrétion de la bile. نعم. Hypersécrétion de la bile suite l'anorexie. Ouais. يصير ديستنسيون تاع الفيزيكول بليير هي ما كيفاش معناتها بعد. لا انت قربت اما غلطت في حاجه صغيره. فوالا الفيزيكول بليير ما عندهاش جيمون. فوالا الجيمون ما عندهاش من فيزيكول بليير دونك كي قلت لكم ان هيبر سيكريسيون دو لا بيل خاطرها ماهيش قاعده تاكل دونك لا بيل هذيك وين باش تمشي؟ ليه مش تعمل الصون؟ نعم تعمل غفلي ترجع للدم عاد تمشي للمعدة. فوالا سي لوريجين دو ليكتير اللي شفناه في الميكوز اوكولير. تقدرش ما تاكلش المكتير؟ بيان سور. اما مش لازم دونك فهمتوا ليكتير لا مش ديما كريدي. لا سي با ايفيدون سي با دون تو لي كا. ديجا موش انتونس تشوفوا تصوير من بعد ليكتير موش ظاهر برشا راه دوميني سورتو الميكوز اوكولير بالكونجيستيون نتاع بالكونجيستيون معناها. مش حاجه متغرفه تمشي حاجه كبيره. وهي تخمم في حاجه سهله. شنو اخر؟ ليكوز ديريكتير. شوف دكتور مش عارف يسأل. ليكوز ديريكتير. ليكوز ديريكتير. باهي نكملوا لو طون اللي يجي. دونك لو بروميير ريفلكس شنو هي اول حاجه تبداو فيها معناها دون سو كا عندكم قدامكم اون جوبون اللي عامله ديستوسي دوبوي 2 جور. شنو هي تعمل بور ريغلي لو بروبليم وشنو هي فوتر بريوريتي معناها؟ نتصور évacuer le fœtus. Mais la priorité c'est d'évacuer le fœtus. Comment évacuer le fœtus? وأول حاجة شنو هي تعملها surtout؟ وقتاش؟ نعم؟ أول حاجة تعملها وقتاش؟ ديجا رانيا ماتماتي قالت palpation transrectale. مسعود مالك قال réhydratation. مسعود مالك oui la réhydratation sachant que هي اللي جات déshydratée dans un état de déshydratation moche intense mais quand même il faut la réhydrater. Rania Matmati, palpation transrectale. Oui, il faut faire la palpation transrectale déjà pour confirmer la présence du fœtus, de 2 fœtus, donc elle est obligatoire. Et perfusion césarienne. Césarienne. Est-ce qu'on peut faire la césarienne dans ce cas? Non, l'état général نتاعها برشا ديتوريال ماهيش تتحمل الانستيزي وكل. هذه حاجة ماهيش باش تتحمل الانستيزي.
vu l'état général نتاعها altéré. Sachant que هي كانت تنجم تحمل الانستيزيا وقتها خاطر ما عندهاش دي سيني كلينيك اللي يخلونا نقولوا اللي هي ما تتحملش الانستيزيا. تمبيراتور نورمال، فريكونس كاردياك نورمال. اما فما حاجه اخرى تخلينا ما نعملوش سيزاريان. خمو فيها شكون على شنو؟ عندها مخيط معناتها ما نجمش تحكي على سيزاريان. نعم سمعتش. على الأول هي عندها انفكسيون قلنا حكينا معناتها مش نلقاش تحل مش تلقى ليتيوريس انفلامي. Justement, بالضبط هذيك سي لا contre-indication de la césarienne dans ce cas-là. هذيك علاش ما نعمل نجموش نعملو. امبريوتومي. وي نجمو نعمل لومبريوتومي اما ماهيش اول حاجه نجربوها. اول حاجه نجربوها سي ليكستراكسيون du فورسي. fœtus. Oui, c'est l'extraction forcée du fœtus. سار عايش قالت نو ايتا de choc. رانيا مطمطي وي ما فهمتش شنو قلت لي. رانيا مطمطي وي امين بيان شنو ما فهمتش عاود قول لي. Émile Farhad, vu que mort embryotomie خير. Bon, vu que mort embryotomie خير. Bon, l'extraction manuelle ديما تقعد خير. خاطر l'embryotomie باش تدخل الماتيريال نتاع l'embryotomie نتاعك فما ريسك نتاع traumatisme des voies génitales الكل. دونك ديما l'extraction manuelle ديما خير. مولك بوتوريا ريسك دو سور انفكسيون. ما نعرفش اسكو تحكي على السيزاريين ولا لا. كيستيون تاع قبيله ولا لا مولك. رحمه بن سي سبيريتونيت وي تحكي على السيزاريين جو بونس. مولك بوتوريا بوركوا با دو سيتوسين. باهي كيستيون هذه باش تخليوها من بعد. بوركوا با دو سيتوسين بوركوا با معناتها علاش انت تحب تقول علاش ما نعاونوهاش les contractions utérines au col ou نخرجوا les fœtus من غير extraction manuelle. تو بعد نجيو على الكيستيون هذه. injection oxytocine كيف حمزة بن عبد القادر. حسين وي احنا قلنا ديستوسي عندها 2 جور اما ما قلتلناش لوريجين اسكو تورسيون تاع التوريس ما لي زورغان معناتها شو اسمه ليتوري الكل ما عملش ديلاتاسيون كامله شنو السبب؟ Et voilà, avec déjà c'est le but de faire la palpation باش وقت transversale. نحكيو على الديستوسين ولا حكايه لوسيتوسين تنجيوها من بعد. عندها فيها حكايه دون سو كالا. اما هذاك ديجا قلت لك لو بوت دو لا بالباسيون ترانسريكتال اللي لازم تتعمل في الكا كيما هكا باش تعرف اللي فماشي اون تورسيون اوتورين فماشي اون حاجه اخرى معناها فهمت. De toute façon, la jument ماهيش عامله torsion utérine. La palpation transrectale a permis de confirmer que le fœtus est mort. وكهو. ديلاتاسيون تاع الكول والبيل والكل كيفاش؟ Bien sûr, dilaté. اما هذوك تنجم تعرفهم كان بالمش بالباسيون ترانسريكتال. اما le col dilaté. دخل والبالباسيون نجم تعطينا علاش جات ديستوسي ولا معناتها تنجم تكون بريزونطاسيون تاع الفيتيس هي مش بون لا مش من البالباسيون ترانسريكتال. عرفنا اللي شنو هي لا كوز نتاع الديستوسي. من بعد كيف صارت الاكستراكسيون تاع الفيتوس معناتها خممنا في انه المشكله اللي لقيناها هي تنجم تكون السبب نتاع الديستوسي. مانيش نقول لكم بالضبط شنو هي اما من بعد تو نعرفوها. اي حكينا على بريزونطاسيون تاع الفيتيس وقت هو في الفيتيروس معناتها. La présentation du fœtus لقيناه avec une présentation postérieure. خرج avec les membres postérieurs. La taille de la portée, ça بالحاج la taille de la portée. Le fœtus il a été volumineux. نتصور حسب رايي انا طبعا نشوفوا مع الدكتور مشعل. حمزه بن عبد القادر prostaglandine E2.
هذه كيف تنجيوها مع حكاية l'ocytocine من بعد. اسكو نزرقوا l'ocytocine والبروستاغلاندين في 2 ولا لا؟ ايه بالرئيس jumeaux لا c'est pas des jumeaux un seul fœtus. باهي خلينا نكمل لكم. الدكتور مشعل ابارامون مازال باش يبطأ شويه مالوغوزمون معناتها تشد في urgence. باهي دونك عملنا البالباسيون transrectale, ma famille torsion utérine, donc on a décidé de réaliser l'extraction forcée du fœtus. Donc خرجناه ولقيناه volumineux وعنده une hydrocéphalie. Donc on a peut-être l'hydrocéphalie هي اللي كانت la cause نتاع الديستوسي. تنجم تكون ماهيش هي راهو sachant que اللي هو جاب avec une présentation postérieure. حسام Oui. Oui. مش نقول لك بريزونطاسيون بوستيريور نورمالمون يخرج شويه ما كان سبب كان نتاعها هيدروسيفالي. اي فوالا احنا خممنا فيها هكا هو مانيش متاكدين. يا دكتور نعم عارفك جاء ها. يا مرحبا. Donc, le docteur Qais, un peu en retard, malheureusement, on s'excuse encore, il était en urgence. Marhaba bik, docteur, ton micro, il est fermé. Hal ton micro, Aïch. Ça va, t'as entendu? Nickel. Ça va, donc je suis heureux d'être avec vous. Je remercie mon ami, mon collègue Hossein Eddine Bahroun, à la Wazn, donc pour moi. Donc, مرحبا بكم. سامحوني على الروتار، ما تعرفوا انتم السيزون نتاع الجواد ونتاع الميلاد وطونت كوليك وما نحكي لكمش حسيت. دونك ما نعرفش بديتوا تحكيوا على الكا. سي ان كا دو قدمت، ما نعرفش فين وصلت معاهم حسين. دكتور كتنجم تزيد أقوى شوية عايشك. نعم كنزيد تحكي أقوى شوية. بون والله بون بي سافا هكا ولا؟ وي سي ميو. اوكي دونك فين وصلت حسين؟ دونك حكيت لهم الجيمون شنو عندها غوسو مودو. قلت لهم راهي عامله اون ديستوسي دو 2 جور. حكيت لهم على ليتا نتاعها، على لي ميكوز اللي عاملين ان ميكتير طومون، على ليكزامان جينيرال معناها نتاعها. سالتهم دي كيستيون، قلت لهم شنو هو لو ريفلكس اللي تعملوه. قالوا لي بالباسيون ترانسركتال، كنت نقال سيزاريين الكل، حكينا شويه. En tout cas, وصلت للextraction forcée du fœtus. قلت لهم اللي هو عنده hydrocéphalie. Voilà. L'hydrocéphalie seulement, c'est l'hydrocéphalie et surtout si tu es un fœtus emphysémateur, donc منفوخ. Déjà, ولا تم perte de substance même. وهو الكاف شنو هو الكاركتيرستيك نتاع الكاف؟ الكاركتيرستيك نتاع الكاف اللي كنت قاعد كلمني زميلي وخويا mon coéquipier ودكتور صدر الدين كامل. احنا زوز نخدموا مع بعضنا، انا والدكتور صدر الدين. هو il est là pour tout ce qui est gynécologie, c'est la gynécologie gynécologie. وانا je fais j'essaie de faire la chirurgie l'urgence. طلبني قال لي راه فما فرصه عندك هاني جاي من في تطاوين ما نجمش تولد وراهي اونرو سيتي ان ديمونش. في التليفون كلمت حسين، قلت له حسين معنا خاطر on doit avoir اكثر يدين. وصلت سيتي ان كا وقت اللي هبطت من الكاميون شي وجع القلب، ريحه ملي هبطت ريحه غير عاديه. ايتاد ميكوز فرصه بيان سور ماهيش هي تاكل، دونك مش تلقاها كتيريك. اما فما دي سين نتاع ديبي نتاع 6 سنين. لا تمبيراتور بون عرفتك الليميت اي اما ليميت ماهيش نورمال. elle était déshydratée, جيعانة.
دونك دخلناها الكاج بدا الدكتور صدر الدين لاك ديكستراكسيون نتاع الفيتوس اون لا با بلو خاطر سيتي الفيتوس اللي ديجا بدات عمل لونجاجمون وحل سيتي ان ديفو دو بريزونطاسيون زيد معاه سورتو الهيدروسيفالي اللي ما خلاتش الراس يتعدى دونك هزيناها البوكس خاطر خفنا عليها لا تطيح تدقدق عملنا الاكستراكسيون. ما نعرفش حسام عندك تصاوره؟ عملنا الاكستراكسيون قام الدكتور صدري حطها اون بوزيسيون دو نورمال الفيتوس خرجناه. heureusement je le dis heureusement c'était une présentation postérieure معناها خرج بساقيه التيلاني اللي تسهل هي نصيحه وقت اللي تبدا في ديستوسي والا في ولاده تلقى روحك تنجم تحط الفيتوس اون بوزيسيون بوستيريور اعملها خاطر وقتها سي لا بلو فاسيل افير. دونك عمل اكستراكسيون فيتوس ريحه قويه. دونك هذه رجعناها طول الكاش قبل ما تعمل ديليفرونس قلنا ولا اونتيسيبي خاطر الدكتور صدري في بال يعرف راهي ان فا با ديليفري ناتورالمون. دونك هزيناها الكاش حطيناها سو بيرفيزيون وحطيناها سو بنسلين جي. Monsieur, est-ce que elle était à terme ou elle n'était pas à terme? هي était à terme. C'est pas شوف c'est une dystocie. ما حبتش تطرح هي في وقتها وقت اللي جيت تولد ما نجمش تولد. الزملاء غاديكا كي جاو يشوفوا خافوا منها. خرجنا معناتها هزيناها معناتها تحطت سو بيرفيزيون وسو بنسلين جي خذات 15 مليون اون ترافينوس في البيرفيزيون خذات وقعدنا نستناو وتاخذ في البيرفيزيون نتاعها في الجلوكوز نتاعها خاطر اللي تري افيبلي خذات دو لا كالماجين بور لي دولور وبور سورتو لي سبازم اوتيران اللي تعملوا من بعد. وقعدنا خايفين من حاجتين نستناو في دو شوز. هي تطيح الفرصه عامله انتي شوك اللي هو عادي ان شوك سيبتيك. وحاجه ثانيه هي الرونفيرسمون اوتيران. تسنيو معناتها عرفتك تغزر لها اي شوز تعمل لي هذه تو ما حبش تعمل ديليفرونس نتاعها نورمال فيو ليتا ولا بخي لا ديسيزيون باش نبداو نحاولوا نعاونوها ميكانيكمون. عملنا اون بتيت تورسيون. بون سي با موا هذا مش انا سي الدكتور صدري هو كي في سا. Il a commencé à faire des petites tractions. جون دي تراكسيون لازم نكونوا خفيفين باش ما تقطعش خاطر تشوف تصور انت اسلام نتاع جيمون عنده نهارين من اللي ولدها ما يتفكرش خاطر ما وصل لعمل تنفخ كان فما مينيموم ب 48 اور. On a commencé la traction, c'est une traction mécanique بشويه نعملوا فيها soudainement بدا عندها ترافاي غير عادي. بديت هي وقت اللي نولدوا راهي ما دزتش معانا اما ولا عندها ترافاي عرفت نتاع رونفيرسمون. هنا كان جات ما فماش لو كوتي سيبتيك هو اللي حكم. كان جات مثلا والده عاديه ولدها لاباس عليه ولا حتى مات وهو لاهي تولد مش جايه ميته به راهو طول عبينا لها الكريش نتاعها باليكيد فيزيولوجيك باش نغزلوه باش يقعد داخل. Or, on ne peut pas faire ça avec une jument اللي ولدها عنده نهارين ميت داخل. دونك رست ميكانيكمون بارلون داخل يدو صدري وقعد شاد الحمل داخل. هنا لازمنا نركحوها خاطر تعرف انت تجبد ايدك وهي تدز انت تجبد ايدك وهي تدز ماش كان قلبت الرحام وقتها فيو ليتا جينيرال نتاعها وكليك باش تعذب هي وممكن ما تهيش باش تنجح لنا. المهم اون ابخي التريتمون اللي هو سو باز سور 3 شوز. اول حاجه اون دوا كالمي جيمون اي فيو ليتا نتاع رحامها وفيو ليتا جينيرال نتاعها اون بو با يوتيليزي دي انستيزي
ni de tranquillisant forcé معناتها fort. هنا ننصحكم حاجتين. دونك اللي عندك فرصة الترافاي نتاعها قوية وتخاف من فراكتور تيران وتخاف من أي حاجة، عندك الكيتوميدين كيتابروفين. لا كيتابروفين c'est une molécule اللي قوية ياسر surtout au niveau de l'utérus. Mais لازمك كي تعطيها d'une manière faible périodique على خاطر كان عندك surtout chez les juments. Surtout les juments de course اللي كانوا في الكورس قبل. Donc كان ديما ils ont été soumis à des stress كبار. Donc ما فماش جومون ولا شوفال دو كورس ما عندوش ان ulcère gastrique. والكيتابروفين كي تعطيها وين فما ulcère gastrique سوا سور هي قتلت جومون ولا قتلت الانيمال اللي بين يديك. دونك بدينا نعطيو في دي دوز بروغريسيف وطول عطيناها بونسمون غاستريك اللي هو الميبرازول اون انترافينوز تري لونغ خاطر شوف راهو عند العبد يتعطى عادي عند الجيمون عند الشوفال اللي تري شوكون. دونك شفت كيف تعرف هذوما لازم اول حاجه ومع جنبك فما دو موليكول سينو ما تمسش يا الادرينالين مع جنبك ولا اسمها تكلف حسين حسيلو حسين قاطع الميكرو مسكر. Atropine. L'atropine, voilà. Donc, خذيت التريتمون تاعها مشيت بالكدا وقفوا حسين بدو خاط حاير خاط سيتي سبيكتاكولير كانت تدز في لحظه ما عادش فما حتى شيء كل كانت تكذب رجعت تاكل. جبدنا يدينا قعدنا نستناو فيها نتفرجوا فيها ساعه الاولى الساعه الثانيه فهمت تاع الساعه الثانيه هاي تو صافا بدينا شرك حيوتيليس. خذيت انجكسيون دان انتيبيوتيك انا تخايتها اللي هو اللي خذيت جيل 4 جنتاميسين اللي يحبوا ياسر الدكتور صدري. انا نحب ياسر البنسلين في الكا هذا اما هو يحبوا ياسر و طبعا تبعناها تو نتبعوا فيها. تعرف انت اللي كا هذوما اكثر حاجه تخاف منها هي الفوربي صافا بور لو مومون ما عملتلهاش ما خديتش حتى ايبارين لا لي بيرفوزيون سول ايتي سوفيزونت صافا الحمد لله. اليوم بركه شفناها من الحاجات اللي تضحك اللي ولينا نخموا باش نجودوها السنه اللي كنا خايفين منه شيء خايفين منها تموت ولينا نخموا هاي السيكل اللي جاي بركه نحاولوا نجودوها قلنا سيمينو اون فا كيسكون بو فير وكاهو ان شاء الله تمشي باهيه. Vous avez des questions? Quelle est la dose de l'oméprazole chez la jument? الميكرو مقصوص. اوكي دونك عاود لي دونك نعاود لي كيستيون فين نشوفهم. Dose et durée de traitement de gentamicine. Bon, هذه عزيز سويسي. Donc 2 ou 3 jours. بعد لو 4e jour بعد ما تركح الجمعة تعدي ليكو نتاعك وتشوف اسكو مازال فما ما فماش نضافت ما نضافتش كاو. هنا شوف on ne peut pas utiliser le traitement hormonal خاطر نخافوا في اي لحظه يرجع الترافاي وتعاود تخرج. الكتير يتنحى افيك لو طون لا الكتير يتنحى وقت اللي تاكل. دونك خاطر وقت اللي باش تاكل الجمعة هو الكتير من جهه الشيفال ما عندوش une vésicule biliaire donc il ne va pas stocker la bile. La libération نتاع البيل اللي continue كي ما ياكلش un cheval qui ne mange pas pendant 4 heures يعمل كيف
Quelle est la dose de méprazole sur les juments? إبراهيم شرف الدين. باهي. هي اللي قلت لك فما فلاكون دو 20 ملغ متباع هذيك هي الدوز تعمل لون انترافينوز mais il faut être très minutieux. Y a-t-il une hypertrophie musculaire des membres postérieurs? Oui, قلت لك il était emphysémateur. Vous avez d'autres questions? نحب نحكي لكم على الكا اللي كنت نشوف فيها من بكري اللي حتى هي تري انتريسونت اما ما عملتش عليها بريزونطاسيون اللي هي تري رار ودير ريتونسيون ميكونيال عند بولا Est-ce qu'on peut utiliser le corticoïde et les diurétiques dans ce cas? Le corticoïde. Allez. سامحني لحظة ما نعرفش اسكو تشوفوا في الاكران بتاعي ولا لا؟ هاي تو نشوف فيها. باهي تشوفوا في البريزونطاسيون؟ اي vas-y. داكور ما نعرفش كيفاش نكبر في حاسس مش لازم نكبر تو نعدي. باهي صار ليغ لهنا دقيقة برك فوالا هاي. باهي هذه البريزونطاسيون هذه لا جومون في الترافاي نتاعها هنا كيف بعد هذا بعد ما خديناه اون شارج الكل بعد ما احتاجوا الفيتوس الكل. دونك كيما قلت لكم هذا كل مشان تقراه حكينا فيه. لي ميكوز سي فري كو تصويرها مش واضحه برشا اما لا كونجيستيون ظاهره السفوريه مش ظاهره بالكدا اما لا كونجيستيون ظاهره في التصوير. ما نعرفش اسكو تشوفوا فيها الناس الكل ولا تسمع فيا؟ وي نسمع فيك. داكور باهي فوالا هذا من الاول معناتها كي جينا نثبتوا فما دي لوشي في لير بيريجينيتال خارجين من الفولف سورتو الدكتور صدر الدين الكامل. نعم هذاك الدكتور صدر الدين الكامل. فوالا هاي دكتور صدر الدين الكامل. دونك كيما كنت نحكي لكم faut évaluer la gravité de la situation. هنا كنت عامل un petit questionnaire. donc شنو هي الكوندويت تنير نتاعكم؟ اسكو تخليها تعمل البوليناج نتاعها وحدها؟ est-ce qu'il faut intervenir médicalement? est-ce qu'il faut intervenir chirurgicalement? donc jamais de chirurgie خاطر حكينا على السبتيسيمي الكل dans ce cas là et la prise en charge نتاعها. من الاول دونك عمل الدكتور صدري un lavage de l'air périgénital avec une solution savonneuse ou de l'eau tiède باش يشوف معناها نظف قبل. هنا l'extraction manuelle du fœtus et هذا l'aspect نتاع الفيتوس emphysémateur avec de l'hydrocéphalie. هذا من قريب. معرفش اسكو الكل قاعدين نشوفوا ولا قولوا لي خاطر معرفش. وي سي بيان. اي نعم. باهي من بعد ما خرجنا جوست باغ لو فيت اللي خرجنا لو فيتوس اللي دكتور صدري ودكتور مش عارف خرجوا لو فيتوس خرج معاه لي زونفلوب فيتال هذوك وقعدوا بوندونت في الجيمون بالفاسون هذيك. دونك قبيله ما تبعتش بالكدا خاطر الصوت قص عندي شويه اما توت فاسون كيما حكي لكم تصور الدكتور شعار علقنا فيها ان بوا دو بوا معناتها باش نرزنوا في لي زونفلوب بتاعي هذوك نعاونوهم باش يخرجوا. وبعد دكتور صدري خرجهم مانيويلمون.
هنا شنو عملنا اخر on a injecté à l'intérieur de l'utérus 3 litres de sérum physiologique tiédi pour essayer de ramollir que les enveloppes fétales هذوك ونسهلوا باش يخرج الكل. C'est une révision utérine. Donc باش نحاولوا نبعدوا l'adhérence بين les enveloppes ou bien les parois utérines, on utilise de l'eau tiède, du sérum tiède, qui va faire un rôle mécanique de كما احنا نقولوا يبعد. انت ما تنجمش تفرصها هكاك وتجبد بيدك. هاي كمل بس. Donc, 30 minutes بعد l'extraction du fœtus, la jument a repris le travail كما كان يحكي لكم الدكتور مشعل, et les contractions sont de plus en plus intenses. هنا قبيله فما شكون برشا منكم وقت سالتهم قبل ما يجي الدكتور مشعل قالوا لي علاش ما نجربوش بروستاغلاندين او 2 علاش ما نجربوش السيتوسين وقلت لهم نخليوها الكاستيون هذه من بعد معناتها كيما كان يحكي لكم الدكتور مشعل مع الكونتراكسيون ديجا نتاع اللي عملتهم لا جيمون فما لو ريسك نتاع البرولابسوس فاجينال ولا اوتران ولا اللي هو معناتها اللي باش تعمل نعم حتى دي شيرور on peut avoir une fracture de l'utérus. Voilà, voilà. Donc dans ce cas-là فما deux cas معناتها نجموا نعملوا soit نعاونوها معناتها في les contractions soit نحيوهم جملة et le plus juste c'est de معناتها éliminer ces contractions pour éviter les complications اللي كنا نحكيو فيهم الكل les déchirures ou le prolapsus ou quoi. Donc quelle est votre conduite هذه كانت la question تاع اللي كنت نحكي فيها. Comment lutter contre les contractions? Donc, نحكي لكم على الكالماجين الكل قداش خذيت دواء. هذه حكاية la révision utérine ou comment évacuer les enveloppes fétales. هذه une vidéo. Non, je vais pas je vais تعرف بعد واحد يجي. لا فما الايكون باش نخدم لا فيديو لهنا فهمت حلو تمام ماشي فاهم دونك حطيت انا فيديو تاعك مش نجم نخدم باش نعمل اما جوست فيديو باش نوريكم الانتنسيتي تاع لي كونتراكسيون اللي عملتهم لا جيمون وهنا نشوفوا دكتور صدري معناتها كيفاش عامل ان بلوكاج ميكانيك بيدو اون بوان معناها باش يتريفيان لو برولابسوس راهو في كا كيما هكا يفو انترفينير ديريكتومون مازلناش نقعدوا نتفرجوا معناها سينو لو برولابسوس باش يصير ديجا احنا واقفين وهي بدات في الترافاي نتاعها ديريكتومون كان عنده الريفلكس معناها وحط يده باش ما تعملش برولابسوس. شنو اخر بعد كملنا لا ريدراتاسيون كما كان يحكي لكم وحطينا لها الماكله راجعه تاكل بشويه بشويه حكى لكم كيفاش ليكتير من بعد تاعها الكل فوالا سويفي نتصور خاطر ما سمعتش بالكدا قبيله نتصور دكتور مشعار قال لكم على الكومبليكاسيون اللي تنجم تجي من بعد ان كا كيما هكا اللي هي لا فوربو. ما عرفتش اسكو مازلتوا تسمعوا فيا ولا وي فوالا هذا هو الكا معناها. معليش كنت تحب نعاود نعدي لكم التصاور ولا شكون عنده كيستيون؟ جاتني كيستيون عند رحمه بن ساسي quel est le pronostic sur la reproduction de cette femelle. والله pour le moment c'est un pronostic très favorable. اللي ولينا نخمو de la remettre en de l'inséminer même. On va voir. Allez former. أول حاجة عندك لي توكسين بكتيريين اللي يتعداو في الدم واللي هما متعدين في الدم. علاش احنا عملنا لا ريدراتاسيون اللي هي بور ريدراتي
pour élimination les toxines. Au niveau des terminaisons vasculaires, ils vont provoquer une vasodilatation au niveau de ces terminaisons. Donc, شنو يصير؟ تولي فما عندك أدم في السابو. Donc, par action mécanique, les attaches vont être lâchées. Aussi le balancement de la phalange. Ça, le balancement de troisième phalange. Donc, c'est pour ça qu'on parle. أول حاجة تخمم فيها في اللي كا هذوما في الريتونسيون إيتي بلاسانتير في الميتريت كرونيك في هي الفوربي. علاش لا بيرفورمانس علاش دو بريفيرونس تخرج البوستيريور قبل في الديستوسي على خاطر ماكش باش تطلق الراس انت في تبدا تولد تبدا بالبريزنتاسيون نورمال شوش بتسخين ونجم الراس نتاع الحصان ولا نتاع بقره ولا نتاع اي حاجه هو يقلقك ما يتعداش اي به في البوستيريور شنو تعمل شوش بتسخين تيجي معاك اي bien merci مرحبا. D'autres questions? La conduite à tenir en cas de prolapsus du vagin ou de l'utérus. أيوة. باهي خويا سي حمزة بن عبد القادر. شفناها برشا مرات. C'est une conduite à tenir بليدة على الآخر. أول حاجة لازمك تعمل كيفاش نقولوها هي بيريدورال أوت. الفرصة تنجم تتيحلك. ترجع بعد ما ترجع التعب باش ترجع لتونس قبل كل شيء لازمك تبردوا على الاخر وتغسلوا على الاخر ترجعوا بعد حاجتين في كان كيما هكا ما تنجم تعملها كان ما تنجمش تعملها حاجه اخرى كان تخلي يدك وتركخ كان جيت في ولاده عاديه ما فماش الكوتي سيبتيك تعبيها بالماء تعبيها بأي حاجة بور بالونسي لو بوان تاع لوتيليس لداخل ما عادش تخليه يخرج لبرا. اللي تخي ديفيسيل بون الكلام ساهل اما باش ترجع ارحام وحده لازمك على الأقل ساعتين ثلاثة ولا في الجيمون سي ساعتين ثلاثة. D'autres questions? Donc, si vous n'avez plus de questions, je suis... bonjour. ماشي شكون اخر عنده دي كيستيون؟ La cause de l'hydrocéphale. Une mauvaise fermeture de la gouttière neurale. C'est la cause. La gouttière neurale ما تسكرتش donc par soit une malformation, soit par une cause virale, ou une cause infectieuse ou une autre cause, ça sert l'hydrocéphale. On doit impérativement contrôler la septicémie pour prévenir les fourberies. Voilà, ça la même chose. La septicémie هي مفتاح donc à votre tour. Merci à vous aussi d'être là. Comment faire avec la contention de l'aliment? عندك مطعم كان باش تخدمها في الترافاي وتريحك ما تنجم تعمل حتى شيء لازم تخدمها لبرا باش تخرج هذا نحكي في اكستراكسيون و تنجم تشكك دونك ديما لو ريسك لا عليك وعلى الانيمال. بنزيميدازولين oui تنجم البنزيميدازولين تنجم تعمل هكاك في ما فورماسيون دونك تنجم oui. Autre question?
Y a-t-il d'autres questions? Personne? Sensibilité de l'utérus à l'ocytocine dure pour combien de temps? En PP, je vais attraper. Mais, ما نعرفوش. généralement وقت اللي نعملوا une révision مثلا نحبوا تصير une révision médicamenteuse هي كي تولد فرصة au bout de 30 minutes ما تخرجش les enveloppes تاعها نزرقوا لها 1 à 2 millilitres d'ocytocine par voie intraveineuse ونستناوها حتى اللي تخرج. بعد ساعات ما لازمنا دوزاج اكثر وقتها ولازمنا ترافاي اقوى اكثر في الدم وقتها نعملوها اون بيرفيزيون. دونك نحطوا 5 مليلتر في بوست دو سيرام فيه ونقضيو لها كعبه مادام اللوسيتوسين متعدي في الدم مادام الترافاي موجود. Parfois se traduit cette hémocéphalie génitale ou maladie congénitale ou maladie. Elle peut être congénitale suite de la mauvaise fourniture de gouttière orale. Une maladie, oui, pas mal de maladies qui m'a rien pneumonie, qui m'a l'arthrite virale. Elle cause médicamenteuse. Traction manuelle, traction artérielle, est-ce que تحكي انت على على les enveloppes photo وقتها راهي لازم تجبد كعبه كل مره تدخل ايدك تعمل كورتاج دونك تعدي ايدك ما تجبد ما فماش ديكوتيليدون دونك تعدي ايدك مع بين الباروا ديال التوريس ولي زونفلوب فيتو تحبيها بالسيروم فيه يعاونك بالاخص التياد تبدا تعملوا به يعاونك باش بعد تصير فيسع كسر لي لوشي اللي تكونه دونك تجبد بشويه تبع ما تجبدش لو لازمك انت توسع وتخليها يهبط وحده. باهي بوركوا لا لازم ديزولي على خاطر توكسيك مش توكسيك خاطر يعطي دي مالفورماسيون في ها المشكل عند الفرصه عند الكل اي ميديكامون يعطي دي مالفورماسيون راهم ما تعطيهش le premier tiers de gestation يعملوا دي مالفورماسيون كونجينيتال دونك il faut éviter. Oui. D'autres questions? Action manuelle du fœtus. Merci. Oh! Voilà. تشدوا من صحتي وتبغى تجبد باش يخرج بيان سور. دونك سي سا لا تراكسيون مانيويل. تشد تحاول تطلقوا تجبدوا تخرجوا ها؟ والله في الكامب هذا وي خاطر منفوخ لازم جهيد تعبنا فيه فأما كي تشوف الريزولتا تلقاها هي لاباس تتفرج. La cause de cette dystocie. La cause de la dystocie, elle est bien claire. متهم فيها خاطر c'est une malformation, mauvaise présentation. Malformation. L'éjection sur rad. وما دارش. Présentation, il a pris la position les membres نتاعو كانوا sous lui. دونك طلقناهم باش خرج. نحكي على اللي بوستيريور. شنو هو autre question. La présentation postérieure. Allez.
مدام سبازموكال هكا هاو شنو اسمه سبازموكال شو الكلمة جين شوف الكلمة جين ولا سباس موكال ولا كليكا عندهم رول qui est un rôle de il diminue les contractions. Ça diminue. On a utilisé une molécule qui taprophène اللي هي توقف الكونتراكسيون معناتها توتالمون توقفهم. الليكوليك حاجة ما نستعملوهاش في الليكوليك على خاطر تولي تعطي سبازم. مش تعطي مش تعطي ان ستاز. فهمتني؟ بور سا كل حاجة لازم تلقي الموليكول تستعملها صحيح كل عندهم رول اللي يحلوا السبازم. فما اللي ينقصوا كما الكالماجين كما السبازموكال اللي هي كما النحات هي ديجا الوحدة الفلوكسيدا كما في الكا هذا ليش تقعد عندك ترفايرة بون إدريس بينك أنت سي أيمن هاي نخشاش كيف يجي الموليكول كيتابروفين اللي قلت عليها فهمت سامحني بني الموليكول كيتابروفين ما فهمتش الكيستيون نتاعك يا رامي Pourquoi l'oxydazine? On ne doit pas utiliser ni sédatif ni anesthésique في الكا هذوما عندك سبتيسيمين donc là je vais vous parler de ce poulain le poulain le fameux poulain c'est un jeune poulain de 3 jours la qualité نتاع البيض نتاعها خايبة ياسر donc صارت une rétention méconienne il pousse, il n'arrive pas à déféquer donc on m'a appelé شفته la palpation transrectale oui on dirait des crottins de chameau donc on a fait des lavements puis عملنا حطينا une petite سوالف de vaseline au niveau ونتبعوا فيه خاطر بالحق تو تصرح معناتها عنده نهارين واحنا نخرجوا كل مرة نخرجوا ديجا بون ça commence à être ramolli mais jusqu'à maintenant j'ai pas de l'eau معناتها مازلت نخرج في الميكونيوم معناتها عندي نهارين الميكونيوم حطوا يابس ومش خرج d'une manière bien fluide يخوف déjà اليوم j'étais obligé de perfuser اللي عمل لي بدا يعمل فيها petit choc endotoxinique toxinique plutôt وستر الله نتبعوا فيه وستر الله Merci beaucoup, docteur. En cas de septicémie ما نجموش نعملوا انستيزي على خاطر الكلاوي داخله بعضها الكبده داخله بعضها وكل شيء داخل بعضه ايش تزيدها الانستيزي اللي هي موليكول كان ما تصير لهاش اليميناسيون باش طيح لك الانيمال اون كوما
تطيح التمبيراتور باش تطيح الاميونيتي باش تفلقوا من بعض وراك قاسم ايمن قاسم فهمتي هو وحتى نحكي لك حكايه اون كان تجيك غونغرين تحيا قبل ما تعمل انستيزي مرحبا بخويا ايمن d'autres questions هكا هاو نورمالمون دونك سامحوني على الريتار سامحوني زاد على البريزونطاسيون ما حضرتش برشا ما حضرتش الجمله بون في لي كونديسيون دو ترافاي البيريود هذيا ان شاء الله المره الجايه نجيو نقدموا كا اون ديريكت معناتها في وسط كوري نقدموا كا ظاهر العباد تشوفوا لو فري تيران انا تو نحكي لكم بريسك جو دون ان بتي كور جو راكونت كيلكو شوز نحبكم تشوفوا il faut voir ça la prochaine fois ان شاء الله يبدا معايا حسام نعملوا دي فيديو بلو اكسبليكاتيف وربي يسهل ومرحبا بكم زملائي اخواتي ان شاء الله في فرصه قادمه نشوفوا بعضنا خير ايه فما حلول حتى انستيزي لوكال انستيزي لوكال تاع شنو عشان مسعود ملك انستيزي لوكال تاع شنو qu'est-ce qu'on va anesthésier كان جات لا شو كان عملت رونفيرسمون ايتيران نعملوا l'épidurale. Si on parle d'anesthésie, si on peut dire que l'anesthésie péridurale c'est une anesthésie locale. Mais non. Donc, très heureux d'être avec vous. À la prochaine, Inch'Allah. Merci beaucoup, docteur. Encore une fois, Inch'Allah, nchoufouk. Donc, Inch'Allah, vous aurez les présentations et on se reverra demain à 8h avec Dr Zouhair Hassini. Merci, Dr Qais. Je suis vraiment désolé pour le retard. Merci bien. C'est pas grave, merci.